انت مالك على هاد الحالة؟ تورقتي وتورق هاد العقم التكتيكي عندك. الريال سرحت الطريق والمان دازت بجواز. دقيقة 70 وخاسر بجوج وباقي شاد البالون. هو ديع معاك للدار حسن. اللاعب الوحيد اللي كيخرج من هاد المرض ديالك هو دي بروين. داكشي علاش وليتي كتخرجوا بزاف هاد الايامات، حيت ما كيلتزمش بالتعليمات. استنزفتي قيامه ديال الدقيق وخاسر قيامه ديال الفلوس. الكره راه تديفلوبا و les tactiques تيتبدلوا. المان اليوم بالتكتيك ديال مدريد، ال bloc طيح كله في ال défense وقتلوك ب les contres. كنتي غتخرج بعرام ديال البيوت، وترى خونا يخطاه ال profil mature وغيركبوا في السي 90 من الاتحاد حتى المقاطعة. المخير في السيتي هو ووكر، محارب ليا مع الديفلز، بنادم داير فالطاك دق الوطن ومبرد على راسو. دي بروين باين ما غيكملش مع الفيلوزوف. يا دي بروين، هاد خونا بلا ما تقول لي عندنا ماتش، قول لي باغي نطيرو راس، باغي نطيحو واحد الكتف. مبروك عليك جوني، راسك بحال الميكازا.